السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، تحياتي لكم جميعا أينما كنتم. وأخيرا رجعت للفيديوهات. راه هذا واحد الفيديو بغيت نشاركو معكم الزيارة ديالي لشلالات أوزود. إيوا وقلت نشاركها مع خوتي وخواتاتي، علاش لا، ربما حتى نتوما تكونوا باغيين تمشيو لهاد المنطقة. وكنستسمح منكم على جودة التصوير، قبلوا عليا كيف ما انا، وما تنساونيش من اللايكات ومن ال partage الا جات على خاطركم، فضلا وليس امرا. بالنسبة لشلالات اوزود راه عنده جوج طرقان. بغيتي تهبطي على رجليك هكا من غير ما كاين لا دروج لا حتى حاجة، وكاينه عاوتاني واحد الهبطه من واحد الجهة اخرى. المهم تكون طالعه مع الطلعة، لانني درت الهبطه مع الطريق عادية، يعني وسط اش غنقول لكم، داكشي غزال غزال، واحد المناظر زوينة زوينة زوينة. غير حيت هي الطريق طويلة شوية ما بغيتش نطول لكم الفيديو، صورت لكم ما اهم. واللي بما انه غنقول لكم هاد البلاصة هادي راه فيها ما يزيد على ما عرفت واش 1700 درجه، ما بقيتش عاقلة، non ماشي 1700، 700 وشي حاجة، 700 وشي حاجة ديال الدروج اللي ملي كتكوني غاده طالعه كتلقايها. وهنايا كاينين هاد بحال العربات كتركبي فيهم وكتمشي حتى كيوصلوك حتى للشلال، يعني كتمتعي تحت منه. لا بغيتي كاع يعني تحت من الشلال توصلي حتى للشلال. المهم خليوكم معايا في هاد المناظر الزوينة، وها نتوما معايا. شكرا لكم. الجروبات ما كانش يعطيك انت ثلاثة يبقى عاوتاني كنستنتج مرة ورجعوا لهم. واجو باغي تفزقوا؟ لا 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 لا. واو، لا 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 لا. واحد الشلال وكترشح الجبال، يعني راه واحد المتعة، واحد كيبدا يترشح ليك واحد اللقطات اللي هي جميلة جدا. وهنايا هانتوما كتشوفوا الناس تبارك الله ما شاء الله خارجين، كاينين الوليدات، كاين يعني ما واحد المناظر زوينة. زعما الصراحة بلادنا كتستحق أننا نشوفوها. القضية تيقربوا. كلشي زوينة. Aujourd'hui, c'est la dernière jour de vacances. Ah ouais. شو قال لك؟ راه ورانا. وهنا غادي تبدا رحله ديال الصعود باش غنطلعوا ان شاء الله الطريق اللي قلت لكم ديال الدروج، وغنخليها لكم ان شاء الله في الفيديو التالي، ان كاين عندي الفيديو طويل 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 بزاف. وهنا كيف ما كتشوفوا كاينين القروده، كتلقى القروده راني ما كنقدرش نقرب لهم لان يقدروا في اي لحظة انه يطيروا لك التليفون، يطيروا لك شي حاجة من يديك. مهم زعما واحد المناظر غزاله.